راه ما بغاوش ولادكم يمشيو للتعليم العمومي، راه بغاوكم تصيفطوهم من الخصوصي ب 40,000 ريال في الشهر. وشحال كيعطوك في الشهر؟ ما كيعطوك والو. يعني كيحكموا على ولادك باش يكونوا مجرد زبائن ليهم يشريو المنتجات ديالهم ويخدموهم كعبيد. راه نتوما المقصودين الاولين في هذه المعركه هذه. ملي يعطوك الكاسكيطه ويقول لك ضربهم، قول لي هادو كيدافعوا على كرامتي وتيدافعوا على وليداتي غدا باش ما يكونش المصير ديالهم في الشارع، غدا باش ما يكونوش جيش اضافي للشمكاره وتجار المخدرات وتجار الخمر المهربه. راه على وليداتكم علاش غوتوا بالاساس، هما اللي غادي يضرروا. هذوك اللي كيعطوكم الامر راهم تيخلصوهم مزيان وتيعطوهم البريمات مزيان وتيعطوهم تعويضات مزيان، بالامكان غدا يديو وليداتهم لاحسن المدارس ولا ارقى المدارس. يعني الملف الاساس ديالو ولا الطبقات الشعبيه المهمشه والهامشيه والمفقره تاعنا وتاعكم بالاساس. ملي تبغي تضربني فكر بانني تنطالب بحق ولدك يلقى مقعدو في المدرسه، بانني تنطالب من اجل حق ولدك يلقى تعليم مجاني اللي يلقى بالشخصيه نتاعو، باش غدا ما يستعبدوش، باش غدا ما يدلوش، باش غدا ما يعطوش باكيطه وسرديله ويقول لي يطلع للرباط غوت على شي حاجه ما عرفت على شي غوت كاع. يعني بالاساس هاد المعركه معركتكم، هاد المعركه معركتكم بالاساس. يعني بنادم يفكر شوي باكبر ملكه اللي تحت ليه بشكل متساوي بينه وبين الناس كاع، لانك تتقتل حقك في هاد اللحظه التاريخيه الحاسمه.